ثلاثة د الرجال تسعر بهم النار يوم القيامه. شنو القصة ديالهم وشنو الاحداث ديالهم وعلاش هما بالضبط تسعر بهم النار يوم القيامه؟ شنو داروا في الدنيا باش ينالوا ديك العقاب كامل؟ هادشي كامل غادي نعرفوه في هذا الفيديو هذا، خليكم معايا باش نعرفوا اكثر. في يوم القيامة وحنا كاملين واقفين وكنتسناو الحساب ديالنا، ربي سبحانه وتعالى غادي يبدا الحساب بثلاثة د الرجال. واحد جمع القران، والثاني كان كثير المال يعني كان عنده الفلوس بزاف، والثالث قتل في سبيل الله. وربي سبحانه وتعالى غادي يسال الاول اللي هو كثير المال، وغادي يقول ليه انا عطيتك المال وخليتك غني وخليتك ما محتاج حتى شي حاجة في الدنيا، ولكن انت شنو درتي بديك المال ديالك؟ هذاك العبد غادي يقول الله سبحانه وتعالى يا ربي انا كنت كنتصدق به وكنت كنعطي به للفقراء وكنت كنحج به وكنت كندير به الاعمال الخيرية. هنا ربي سبحانه وتعالى غادي يقول ليه كذبت، والملائكة غادي تقول ليه كذبت، وغادي يقول ليه الله سبحانه وتعالى انت كنت كدير ديك الشيء باش يقولوا عليك انك سخي وانك رجل كريم وانك كدير الخير. هادشي كامل باش تنال الرضا ديال الناس، وما كنتيش كدير ديك الشيء باش تنال الرضا ديالي. وغادي يقول الملائكة خذوه الى النار. وغادي يجيب الرجل الثاني اللي مات في سبيل الله، وغادي يسأل الله سبحانه وتعالى وغادي يقول ليه فيما قتلت؟ هذاك العبد غادي يقول الله سبحانه وتعالى تقتلت في سبيلك يا الله. ربي سبحانه وتعالى غادي يقول ليه كذبت، والملائكة غادي تقول ليه كذبت، وربي سبحانه وتعالى غادي يقول ليه قتلت باش يقولوا ديك الانسان مات في سبيل الله، هذاك الانسان كان كيقاتل في سبيل الله. هادشي كامل باش تاخذ الرضا ديال الناس وما كنتيش كتقاتل في السبيل ديالي وباش تاخذ الرضا ديالي. وغادي يقول الملائكة خذوه الى النار. وغادي يجيب الراجل الثالث اللي كان جامع القران، وغادي يقول ليه الله سبحانه وتعالى الم اعلمك ما انزلت على رسولي؟ هذاك الراجل غادي يقول ليه نعم يا الله. وغادي يقول ليه الله سبحانه وتعالى وشنو درتي به؟ هذاك الراجل غادي يقول ليه كنت كنقوم به الليل والنهار وكنت كنعلم الناس وكنت كنقري الدراري. الله سبحانه وتعالى غادي يقول ليه كذبت، والملائكة غادي تقول ليه كذبت، والله سبحانه وتعالى غادي يقول ليه كنت كدير هادشي هذا باش يقولوا عليك انك حافظ القران وكتعلموا الناس وباش تنال الرضا ديالهم، وما كنتيش كدير هادشي باش تنال الرضا ديالي. وغادي يقول الملائكة خذوه الى النار. اذا كانت هذه القصة ديال هاد ثلاثة د الرجال اللي غتسعر بهم النار يوم القيامة. هاد ثلاثة د الرجال ولا بغينا نقولوا ثلاثة د الاصناف. داكشي علاش اي عمل بغينا نديروه نخلصوا النية الله سبحانه وتعالى باش ربي يتقبل منا ونالوا الرضا ديالو، ونحاولوا ما نطيحوش في هاد الصفة ديال هاد الناس هادو. اذا وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى يعجبكم ونتمنى تستافدوا معايا في هاد الفيديو هذا. كما كنقول ديما ما تنساونيش ب like و commentaire و partager مع les amis الا كان هادشي اللي كندير كيعجبك. وما تنساش دوز عندي الانستغرام وفيسبوك كندير شي حاجة مزيونه. كان معكم خوكم عبد الاله عزوزي، السلام عليكم.